السنة الدراما المصرية أقوى ايه وأكثر غزارة إنتاج ونوعية جيدة. يعني مثلا ما أثار فضولك تشوف الأعمال السورية شفت رشا شربتجي، يعني أسوأ عمل أسوأ كتير سيء. نسمات أيلول ايه كتير سيء، يعني هي جابت الخربة وجابت ضايعة ضربتهم بالخلاط وطلعت بلكي الناس انه كانت معتبرين انه الناس مشتاقه لشيء كوميدي سوري هيك. ايه بس الكوميديا تهريج في مشاهد انا ما شفته كله. بالمشاهد اللي تمرق قدامي عم يهرجوا، مش عم يعملوا كوميديا بتضحك. الخربي كان ارقى يعني اقرب لضايعة اللي هي تهريج كمان. ما ضايعة تهريج، شو هي ضايعة كوميديا، هذا تهريج. هلا اخذ شهرة. بس باسم مثلا عمل اسم كتير كبير، تهريج يا خيي تهريج. هذا لا يمنع. انا هلا بشلح لك بالزلط وبكره بصير ترند عند العالم شلح بالزلط. هلا هذا العمل اللي عملته صح حلو؟ هيدا العمل اسمه تهريج. ضايعة نجح وعمل والعالم ما عم تنساه، بس كله تهريج بتهريج. بس مثلا كاركتر اللي كان يقدمه نضال سيرجي او باسم يخور كله تهريج. ايه طبعا ما نضال سيجري. ايه عم يهرجوا هن. هذا الاوفر بالكوميديا هو تهريج، فبيكون بيضحكك. الكلون اللي على المسرح بيكون عم يهرج بس بيضحكك. شو يعني مش منيح؟ يعني كمان تصريح خطير. تفرق كتير بين الكوميديا لانه هيدا عمل يعني صار بيعتبر من كلاسيكيات صحيح الشاشه السوريه 100%. بس هذا لا يمنع انه ما بوقي وطمطم يعني مثل انك عم تقول مثلا بلبنان انه ابو سليم كان مثلا كمان ايه ابو سليم هيك كان يهرجوا للناس يضحك. شو عيب التهريج؟ مهم يضحكونا. مش عيب. ايه بس انه في فرق بين الكوميديا اللي هي كوميديا، وفي فرق بين التهريج. وفي منهم بيخلطوهم ببعض، مره هيك ومره هيك. بقى منا يعني عملوا لي اياها نسمات ايلول انه شو هالعمل اللي مكسر الارض. يعني بالدليل ما حدا جايب سيرته. حتى هي مش عملت له دعايه. يعني هي السنه الماضيه ولاد بديعه مهدت له بشويه مشاكل وخناقات وردح ليعملوه ترند، بس السنه ما جابت سيرته. وكأنه حتى بشك انها تكون هي اخرجته. يعني هالقد انه في حدا هو اخرج وحطت اسمه عليه. غريب. في زملاء كانوا معي اعطوها جائزة افضل مخرجة وافضل عمل. الله يوفقها. انا زلمه نقدي على قدي. لا انا ما قصدت هيك ابدا.